حنروح لكان من قلب المنيو اللي اسمها فيو، نروح على ديزاين فيو ونعدل بالشون مثل ما نحن بدنا. دونك لاحظوا كيف في عندي من فوق بس اكون قاعد بقلب الديزاين فيو بيفتح لي هون منيو يحدد داتابيس تولز اسمها فورم، اسمها فورم ديزاين تولز. اوكي، رح اعمل شغله انا كثير عظيمه اكشلي. دونك كنا وصلنا لمحل بدنا نعمل اديسيون لهيدي الفورم اللي كنت عم بقول لكم اياه، انه في عندكم فورم ديزاين تولز موجوده فوق بتشوفوها في بقلب ديزاين ارينج اند فورمات. اوكي، بقلب ديزاين معناتها فيكم حقيقه تغيروا التام تاع الفورم تاعكم، الكولور دو فون الى اخره، الاشياء الاساسيه اللي فيها، بس اكثر شيء فيكم تزيدوا دي نوفو كنترول. اوكي، هذا المنيو ما كان في منها بالوورد لانه it was not meant to be. شو في يزيد؟ في يزيد ليبليه معينه، ليبل هيدي مثل حرف ال في يزيد بutton، في يزيد تكست فيل، في يزيد كثير قصص. اوكي، واربطهم بداتا جايين من التيبل، في يعمل اشياء معقده. نحن كل شيء حنعمله حنروح نزيد ايماج. اوكي، دونك مش حنزيد هالكنترول الخطيره. اوكي، دونك جو كروا insert image فينا نروح ننقي une certaine image من عنا. بس خلوني يمكن في عنا اياها هون بقلب اللاب 3. l'image elle est là. CTRL C وبيجي هون حتى CTRL V بدل ما اقعد برم عليها. Enter بينت الكارت. Je dis OK. وهلا je peux aller la dessiner là où je veux. هلا طبعا je peux l'insérer d'abord اذا مش عاجبني محلها 100% وهيك، وبعدين بلش رتب فيهم مثل ما انا بدي. pour instance انا اذا بعلم الكونتريز اللي هون ليك بقدر امسكها جرها لهيدي الميله، والكارت اللي هي طالعه من فوقها بجيبها حتى من هالميله، ببلش قرب انا على الفورمات اللي انا بدي اياه. دونك vous pouvez vraiment glisser et déposer les composants là où vous voulez. في يجي علم مثلا هودي التو تكست فيلدز اللي هون. اوكي، وبالارينج بقدر اروح اقول له حط لي اياه هون يكونوا aligned على، بعلم معهم بعد ثالث كومبوزون كمان، بقول له اعمل لي لهم alignment to the right، فبصيروا ليك كيف دغري بيجوا لهالميله exactement 100%. اوكي، بقدر مثلا اقرب هودي الدو شون دو تكست لحدهم، قربهم لحدهم لهيدي الميله من هون. سوري، بعده كان اخذ لون مارجن معينه. اوكي، طبعا في كمان دوبل كليك هون وغير النون دي شون inhabitants and area. اوكي، بقدر احط لها بين بارونتيز كيلومتر كاري. اوكي، فوالا. شو بنقدر نعمل كمان؟ نغير الكولور دو فون تاعيت الفون. بجا هون على الديزاين من ثيمز، في عندنا كثير ثيمز بري ديفيني، ومن الكولور كمان بقدر اقول له نقي لي ان اوتر تيم دو كولور، ليتس سي مثلا سلوي لا. خفينا الكولور على الاخير هيدا. اوكي، وطبعا انا بقدر اجي هون بس على الكومبوزون معين. اوكي، اللي هون اذا ملاحظين هو الفورم او الريبورت بيكون مقسم لديفيرون زون، مثل هون عندي الهيدر، الديتيل، وعندي الفوتر. اوكي، دونك بيجي انا على زون معينه بغير لها الباك جراوند او بحط لها بس لها صوره او بعمل فيها شيء معين. دونك كل ما اعمل سيلكسيون لزون، لاحظوا كيف هون الدوني اللي هون بيتغيروا بقلب شيء اسمه البروبرتي شيت، اللي هي في حال ضيعتها او عملت عليها كلوز مثل من هون بترجع بتلاقيها من قلب هيدي البوتون اللي اسمها بروبرتي شيت. شو بتلاقي فيها؟ بتلاقي فيها الفورما، بتلاقي فيها الداتا من وين هن جايين، اتسترا اتسترا. ف باغ اكزومبل انا بقدر بالفورما هون بباك كولر بقدر روح افقس على هي 3 بوين وروح نقي لها باك كولر اللي انا بدي اياه، ريجاردلس شو هو الثيم اللي هو راكب عليها. طبعا هلا هيدا كثير غامق، سو بركي شيء افتح. الكونتريز كمان في يعلمها، وفي يروح على الكولور تاعيتها او على الكابشنز، مثلا في يحط هون list of countries. اوكي، سو شايفين هلا عم بتحكم فيهم من هالميله regardless اذا هن بيفرجوني شيء من عندهم من هون. بقدر وسعها اكثر، بقدر روح على الفورمات تاعها كمان من هون وغير لها الكولور تاعيتها. سو حتى شوي طلعت هيفي. اوكي، في اعملها بولد، في كبر لها الفونت سايز تاعها،
اتسيتيرا اتسيتيرا. دونك انتم بيكون عندكم شيء نوعا ما اسي سامبل، شي 2 3 مانيبيولاسيون مش اكثر بالامتحان، مثل ما حتشوفوا بالاكزامبل تاع الفينال نهار الخميس الجاي. اوكي وحتكونوا هدفكم لايك تطبقوا انستركسيون معينين، هي لايك غير الفونت اعملوا هيك، غير كذا اعملوا هيك. دونك يس هلا حتعملوا هيك قصص كمان باللاب بالنهار الثلاثاء، بس كمان بالمراجعه بتشوف كيف لا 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 مش مضطرين. كمان لايك سي نيم فينا ننظفون. وقت اللي قلت لكم انا بقدر اعمل ريارانجمون للكومبوزون اللي انا كان في اعمله، يعني كان في انا اعلم هيدي الليبيلي مع هيدا الشون دو تكست بنسميه، اوكي التكست فيلد، وغير لهم محلاتهم اثنيناتهم عليهم لفوق ونزل انهابيتنتس لتحت. اوكي دونك اون بو فريمون ريارانجي كومون اون لو فو. اوكي بالفوتر كمان نحن مش زايدين شيء، بس انا بقدر هون كبر زيد فوتر معين، حط فيه مثلا حط فيه اسم اللوج ان تاع الشخص اللي هلا عم يعمل اديشن، مشان ننبهه يقول لك يو ار لوجينج ان از اسم الامبلويي، مشان ينتبه انا قايل له ما حدا غير الليست اوف كونتريز مثلا، فبيشوف انه انا قافله، انا عارفه انه انا مسجل هاي المعلومه عندي. بقدر فرجيه يمكن الدات، اوكي بقول له هلا مثلا هيدا الكونتري رقم كذا اوفر قديش، عشان مش يعرف حاله هلا وين باول الليست باخريتها. بالفوتر في يحط كثير معلومات ريجاردلس شو الشون اللي انا عم ينعرضوا عندي. اوكي طبعا الديت والتايم وهالقصص هيدي كثير لهم معنى بالريبورت. باي ديفولت هو بيعمل لهم جنراسيون بقلب الفوتر مشان يطلع معك رقم الصفحه ويطلع معك التاريخ والى اخره، بتشوف بالريبورت بيطلعهم. الفورم حتكون موجود لك انت بقلب اللوجيسيال عم تدخل الداتا، فمنن انورميمون امبورتون. اوكي طبعا هدول الفقسات اللي حكيتكم عنهم مش كثير حيكونوا مهمين لكم، لانه مش حنعمل نحن دي كود. اوكي يعني نحن بنوقف هون، اللي بعدين بده يدرس لايك كمبيوتر ساينس او something related ام اي اس في تعلم كيف بيزيد فقسات سيف نكست بريفيوس كذا، بس هي بيحط لهم ايفينمون انه اون كليك على النكست اعمل هيك اعمل هيك اعمل هيك. اوكي نحن هون مش حنتعلمها بس بعالم الريبورت لنعمل برنت او برنت بريفيو. اوكي بس سينو موجودين الكنترول هون، انا بقدر افقس هون على لايك بوتون ونزلها حتى هون. اوكي وبعطيها الاسم اللي بدي اياه، وتطلع هو بار ديفو عندك كثير اكشن فيك تعملهم. يعني مثلا انا مثل ريكورد نافيجيشن شو بدك تروح على النكست على البريفيوز، دونك كثير لذيذين في اعمل فيهم اشياء. مثلا ليتس سي في له رحله على النكست. اوكي شو بدي اسميها انا الجو تو نكست، مثلا في قبل هذا التكست او في حط لها تكست اللي انا بدي اياه، مثلا اكتب عليها كلمه سويفون او اللي بدك اياه نكست، وبعطيها ان نو معين. دونك لاحظ كيف لحاله بصير بيطلع لي هيدي البوتون. اوكي دونك هلا بروح على الفيو لايك جو كليك سور لو سويفون اوتوماتيكمون بصير بياخذني على، طبعا انا حطيتها بالفوتر فبتطلع بالكعب من تحت، وكل المسافات الباقيين هن تابعين للتكست. داكور شايفين كيف like really nice and fluffy، طلع عندي اسماء مرتبين list of countries، ما حدا عارف behind the scenes انا شو كاتب. انا تركت كلمه countries مشان كل هالركات اس كيو ال مسيحه، مشان ما يطلع عندي انا هالقد تكست كثير كبير. استعملت اسماء شون سي اندرسكور كذا كذا، لانه شفته بالاس كيو ال لما بتكتب النص تاع الاس كيو ال ممنوع يكون فيه اسباس جواته، اوكي ولا بصير بيفهم عليك غير شيء، مشان هيك كان كل شيء جيك او غريب. اوكي هلا صرت عم بقدم له شيء انتليجيبل ريزونابل للاتيليزاتور مع بارونتيز مع اللي بدي اياه اند سو اون اند سو. دونك هذا اهميه الفورم. في بعد نوع ثاني من الفورمز ممكن يهمك اوقات، هو انه مثل ما شفنا بهذا الاكزامبل اللي هون une forme avec un formulaire avec un sous-formulaire. اوكي مثل بدي انا اسم البيي بس مع كل الانهار اللي هن بيقطعوا. honnêtement c'est assez facile à faire. حفرجيكم على اياها على نفس الاكزامبل. اوكي حروح هون على ديزاين فيو، حاعتبر انه انا عبالي ديريكتومون سو سي شون لا بوسع لها محل هالخبريه اللي انا هلا بدي زيدها. اوكي وشو بروح بعمل؟ بقول انا شو بدي اعرض؟ بدي اعرض الريفيير تاعولن، بمسك بس من الليست دي تاب دراج اند دروب وبحطهم هون اكزاكتومون سو لي شون دو بيي. هلا هون عم بيعطيني نوتيس دو سيكوريتي، بقول له على كفالتي اوبن دو نوت وري. وشو بيقول لي؟ بيقول لي اللي انت بدك تعرضه، بدك تعرض الريفرز for each record in countries using CNAME
ليش؟ لانه انا معرف كل التابلو تاعولي كوركتومون وعامل ريلاسيون فيها فورين كي برايمري كي بيست على سيني، اوكي؟ فلحاله عارف انه في ريلاسيون بيناتهم. فعم بيقول لك باغ ديفو بدك تعمل هيك شيء، ولا اذا بتقول له نون بصير بيعرض لك اي كلام، يعني بور شاك بيي ممكن يعرض لك اي ريفير، ما بيعتبر ما خصهم ببعضهم، او بيترك لك انت بروجراماتيكالمون بالبروجراماسيون تعرف الريلاسيون بيناتهم. انت قال له لا دخيلك بهذا الصف، نحن بنكتفي بهذا الشيء اللي انت لحالك اثرته، اللي هو انه في ريلاسيون بين دو تابل، فلكل بي يعرض لي الانهار اللي خصهم فيهم، مثلا تيبيكمون الانهار اللي بينباعوا منه، اوكي؟ دونك هلا بس نقول له يعني ماشي، ما بتغيروا شيء بهيدي الانترفاس، تقدر تقول لك نكست. ريفرز سب فورم، لا في انا اقول له rivers of this country، اوكي؟ something like that. طبعا مع انه انا الليبلي في ارجع اغيرها بعد شوي. اوتوماتيكمون بيعمل لي اجستمون للتابل والى اخره. في يفوت على هيدي الفورم بحد ذاتها، ملاحظين كيف في بحد ذاتها فورم ثاني، في يفوت هون عليها بالبار ويقول له مثلا ما تعرض لي مين هو المنبع، لانه اصلا هو بيكون معروض فوق مشان ما يطلع ريدوندون، دونك جو بو سوبريمي سي دو شون لا. وكمان ما بدي انا هون عم شوف بس انه شو الانهار اللي بينبعوا من كونتري معين، ما بدي اشوف معلومات عن البحار اللي بيصبوا فيها، دونك جو في لا لونلوفي، حخلي بس اسم النهر وطوله، اوكي؟ دونك كمان بقدر اغير الباك جراوند كولرز، الهيدر اللي بدك اياه. دو توت فاسون الطريقه المختصره حنروح دغري نشوف كيف صارت الفورم تاعيتي. صار اوتوماتيكمون بس تكون بقلب فرنسا بيعطيك كل الانهار اللي بينباع منها والاطوال تاعيتهم. Tu peux rajouter d'autres, hein, des formes, formulaires. Donc tu peux vraiment rajouter, changer leur longueur اللي بدك اياه. فيك ترجع تيجي لهون لايك نكست تشوف تاني بلد عندك. المانيا ما في منها بالداتابيس تاعتنا ولا نهر بينباع، لانه هي محشيه طبعا. البرتغال في منها الكافادو. سبين في منها مينيو وغوادالور and so on and so forth. اوكي سو شفنا الفورمز شو ممكن يعملوا لنا بالحياه. فوالا عم نقرب على اول اكزامبل خطير كبير عملناه نورث ويند داتابيس. اوكي سافا في شيء خطير باللي انا عملته لهلا، دراج اند دروب. يس فوالا بالنسبه للفورم اللي هي اخر شغله بقى نشرحها هيدي السنه وبعدين بصيروا فري. ريبورت ويزرد، دونك لا ميم مانيير في نقي التابل اللي بدي اياها، لانه انا اخر وحده اشتغلت فيها من شوي كانت هي ريفيير معلم لي اياها. سينو جو بو الي ا كونتريز دو نوفو، بنزل كل الكولون اللي انا بدي اياهم. نكست وبنقي الطريقه اللي بدي اياهم ينعرضوا فيها، طبعا كو جو بو اديتي بلو تار. بدك تعمل لهم شي ترتيب، يس هات لنتسلى مثلا نقول له ايه رتب لي حسب اسم البيي. تيبيكمون لحد عم تعمل لهم برنت اوت، اوكي يمكن يطلع اذربيجان بلا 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 لتوصل لزيمبابوي بالاخير. Et puis next, tabular let's say, sachant que كل هدول القصص فينا نغيرهم plus tard. حلو فينيش ونشوف شو بيطلع عندي بقلب الريبورت. دونك فوالا طلع لي like countries، وبيطلع لك انه like مثل التابلر ريفيو تاع التابل العادي، بس tous les pays vont être affichés d'un seul coup ou d'une façon non éditable. once again ما حدا يستغرب لانه هذا هدف الريبورت، تقرير اسمه تقارير. ولاحظ كيف مرتبين FGLPS، اوكي سو مرتبين الفابيتيكلي مثل ما انا طلبت منه. هلا هون انا بقلب المود برنت بريفيو بقدر اقول له كانسل. طبعا لو بطبع بيطلع ورقه اكاتره كثير مرتبه. حتى فيها بالاخير حتشوفوا لو برجع لها لهون فيها بالاخير التاريخ، اوكي، وفيها البيج كذا اوف كذا. كل هدول المعلومات طالعين اوتوماتيكمون، لانه اذا بروح هون على الديزاين فيو، اوكي، بلاقي في عندي انه حاطط لي شون حاطط فيه اتيجال اناو. ناو هي بجيب لك الداتا الحاليه، اوكي، مثل بالاكسل. كلمه باج مثل ما هي طالعه، اند بين كروشيه كلمه باج بجيب لك رقم الباج اوف، اند كلمه بيجز بين كروشيه بس بجيب لك نومبر دو باج. اوكي دونك هدول الاشياء هن جينيري لحالهم بالعاده، انا ما بدقر فيهم، ما بطلب منك مثلا تحط لي ce rapport a été créé par والاوثر نيم، مع انه موجود فيك تبحبش عليه بتلاقيه كيف تحط نفس الشيء، يعني مثل هن بروبريتي دو دوكيومون، اوكي، او لا dernière fois que ce document a été modifié et le بحط لك التاريخ اللي انت اخر مره فتحت فيه الفايل. دونك كل شيء من البروبريتي للفيشيه فيك تعرضه هون. سينون انا حيكون بهمنا مثل هونيك بالفورمز انك تقدر تغير الليبل اللي انت بدك اياه هون.
actually هون هن اللي بيلي like كمان نحط له نفس الشيء area like in kilometers square number of inhabitants او inhabitants اللي بدك اياه اوكي on peut toujours ajuster les champs مثلا هيدا انا هلا في زغره نقره صغيره اوكي وهودي بنرجع بنقربهم sorry shift je peux sélectionner plusieurs contrôles et je glisse vers ce côté-là. OK? Donc tu peux vraiment tout ajuster. بتخيل كمان هن هون اذا ماني غلطان طالعين كانهم right aligned هيدا وهيدا طالعين على ميلة اليمين. je crois من قلب الفورما فينا نروح نقول لهم اطلعوا left aligned ليطلعوا مزيبقين على هيدي الكولون. Vraiment tu peux faire ce que tu veux. countries بنقدر نكبرها نحطها بتاي اكبر نغير لها الفونت. دونك دائما اللي انت بتلعب عليهم هن الفورما والديزاين اوكي حنروح نكبر كمان السايز تاعها اكثر اوكي هون عن جد فينا نسميها list of countries لانه c'est vraiment le but du rapport اوكي اذا بروح لشوف انا بس الريزولتا حاليا بعد هدول التعديلات donc voilà ça sera list of countries هدول صاروا رايت الاين هلا هن ات سيمز رايت الاين كانوا احلى لانه هدول عندي دي نومبر هو لحاله لك اشطر مني بس جوست كاو j'ai toutes les autres informations affichées correctement. اخر نقطه بدي اياكم تعرفوا انه فيكم تعملوها هي كيف يزيد بutton بقلب الريبورت لاقدر اطبعه او اعمل فيه او ابعته لحدا ابعته باي ايميل او اعمل فيه شيء معين. دونك مثل فكره الباتنز اللي زدناها بقلب فورمولير لنقول له مثلا نيكست هون في يزيد ان نوفو بوتون بتعطيه الاسم اللي بدك اياه ليتس سي حنقول له مثلا برنت اوكي ومن محل اذا مش شايفين هون بالانجلي تاعيت البروبرتي شيت في عندنا تاب اسمها ايفنت في كتير ايفنتس مثلا اون ماوس هوفر اون ماوس كذا وفي عندي وحده منهم هي اسمها اون كليك اللي هي بتاخذي فوق اول وحده موجوده دونك بقدر نقيها من هون من 3 بوين واقول له اون كليك شو عبالي يصير في واحد يروح يكتب كود بيلدر اوكي او اكسبريشن بيلدر وفي يقول له ماكرو الماكرو مثل ما قلت لكم من ايام الوورد اكثر حدا يمكن سالني انه كيف مثلا اذا عم بعمل شيء او من ايام الاكسل اذا عم بعمل شيء ريبيتيتيف كيف يسجله بشكل يرجع ينعاد مره ثانيه اوكي دونك هي هالشيء بيسموه ماكرو اوكي tu peux enregistrer des choses او générer du code automatiquement هون بعالم الباتنز تاعول الريبورت فيك تروح تنقي الاكشن اللي انت بدك اياها فيك تكتب if else فيك تقول له apply filter فيك تقول له بيب خلي الكمبيوتر مثلا يزمر انه اذا فقس على هيدي فيك بتحط الكود اللي انت بدك اياه طبعا هي اذا بس يفقس يزمر دغري سنه با سنس بس طالما فيك تكتب if تقول له اذا عم بيفقس وصار في اكثر من 1000 ايتم مدخل دغري يزمر له انه ممنوع يدخل اكثر من 1000 اي دونت نو اوكي بس مجرد ما اشترى شيء معين وصار عدد الايتم اللي هن ديسبونيبل اقل من 10 خلي لايك اذا انت يعرف انه لازم يروح يرجع يجيب بضاعه جديده بدالهم او وات ايفر اوكي دونك اون بو فريمون فير بلان شوز اوكي اي انكلو مثلا اذا تشوف بحرف البي فيك تقول له اطبع هيدا الاوبجي او برنت بريفيو هيدا الاوبجي اوكي دونك تيبيكمون بيجيكم هيك يعني بقول لك روح على الماكرو نقي ماكرو بعطيك انا اسمها مثلا كوماند او ريفرش او دو سمثينج اوكي وبالتالي بيكون كثير سهله حله سيف حله كلوز حنروح نجربها هون بهذا الفيو بس افوس على هيدي البتن اوتوماتيكمون حياخذني على البرنت بريفيو مود اوكي فوالا بس شغله صغيره هلا ما بعرف اذا هي الفيرسيون اللي هي ذاتها نازله فوق بالمختبر ولا بكل فيرسيون تاعول الاكسس بس سيستماتيكمون بس يكون انا بهذا المود لك بضطر اني شيل كل شيء عن الديسكتوب ارجع اعرضه مره ثانيه بكون عامل ريفرش ساعتها بحق لي ارجع افقس على البطن اوكي سو هيدا بيعلق معك بسطل بيكون انت باخر الامتحان سو سي با تري كول اوكي دونك الحل تاعه اذا فقست على البوتون لتجربها تشوف شو عم تعمل اول شيء بتاخذ وقت بدك تنتظر ثاني شيء هالفقسه ما بعد فيك تفقس عليها لتظهر منها سامبلومون قول له شو ديسكتوب اظهر منها على الاخير لتعمل لها مينيمايز كانه بتعمل ريفرش للجرافيك انترفيس بصير بيرجع فيك تفقس عليها كلوز
بتطلع منها everything is fine. اوكي بتتاكد منها ان البوتون موجوده وشغاله. Tu auras la note et tu fermes ton fichier. بتسميه بالاسم المطلوب منك، بتسلمه وان شاء الله بتعمل كثير منيح، بتاخذ علامه عاليه. اوكي ذاتس ات. في شيء سؤال هيك؟